قلت المن جاي ارجع الخذج خاف يغار، يصحى وما يشوفك نايمة بسده. شنطاكم مهر واقتنعوا اهلك بي، عمر منطيكم انا ووالدك رده. وناظر ودعيه وخاتم لك القران، خذاك بحمد وحده شقد بقت عده. رجعت لمن بعد ما صرت حله وبيك، الحديثة كبرت وانقطعت الوردة، والمن كنتله ما جايسك تردين كف شلون على الممالته يمده. وجيتي وبيها الاول منك الضرباي، بس الثاني كان يشوفك ببده. حرت حيرة مسافر عانق امه وراح، دمعته ودمعة امه انخبطن بخده. اضمك وين كيف اللي ينتر الزنجار، طبيعية ترى من يضيج بي غمده. صحيح هواك بس العشق للعزاب، ما يلوق الدلال لشخص ما عده، وما يرد العشق يا بني لا تبكين، يسافر للقبر يا دمع الخده. سلامتك.